بكم خياتي في الله، مسيناكم بالهنا وبرضا الوالدين. رحب بالمشتركات الجدد والمشتركات القدم، نقول لهم يعطيكم الصحة على les j'aime والتعليقات الايجابية تاعكم. روتيني مور الفطور، غسلتهم ماعنيكم شتو تاع الفطور، من بعد رحت لل frigidaire. frigidaire عطيت له قتله، راكم شفتوا فريجيدير تاعي صغير. alors là رحت باش نغسلو، انا دائما نغسلو غير بالجافيل وايزي 6، ما عندي حتى غلطه زعما خلطه سحريه ولا، وايزي 6 الماعن كيما يقول لك، والحمد لله. هايا هاكم تشوفوا فيا درت الايزيس، الرغون دوكا كيما يقول لك، ونرغونو مليح كيما اي واحد يدير. انا دائما هذه lavette تاع الحديد ونغسلو. هنا لا درت تاع الحديد نفهمكم، كانت سايحت لي ماكله. هنا موراها جات الوالدة تاعي، جبت لي الشرشم، ما نعرف لا تعرفوا ولا ما تعرفوش الشرشم. المهم خياتي هيا درنا قهوة، جا الوالد تاعي ريحنا شربنا قهوة. ها هي طاولتي البسيطة، هذه الترمو تاعي ها هو، وهذه هي. والزوج كان شرنا هذا الكاطو ماكسون، هيا والصلاة على نبينا فوتناها. المهم قاعدة شابة، ضحكنا لعبنا. هنا نوريكم الفريجيدار مور ما غسلته، لميت كاع الخضرة، كانت عندي زروديه طوماطيش courgettes وفلفت والاخر هذيك la chayote. ها هو فريجيديري، هنا البصله الثوم، هذا ال jus اللي جابو بابا معاه. المهم هاني نوريكم مور ما راحو، هاني غسلت الماعن. ها يا خياتي هاني رجعت الحالات ول بسم الله ما شاء الله. ثان موراها واش يجي وليد خالة الزوج بات عندنا، ها مور ما راحو. هاي واش كنت في الحقيقة أقول لك، يعني إنسان صح. هذه القليشة كان جايبها الزوج تاعي وكانت مذبالة، شغل جايبها من عند واحد الحانوت ثما، جابها مذبالة. قلت والله لنكرفجها وخليني نديرها معقودة. هاي كي شت وليد خالتو جا، هاي خياتي ودرت طاجين زيتون. finalement صدقوني غير بيا la grippe، شوفي ياك تحكمني وتطلقني كيما يقول لك، تحيري خطرة تقولي كاع راني بريت، خطرة تعاودي تمرضي منها. صدقوني ذيك كيما كرفشتها كيما خليتها ما قدرتش، يعني طاجين زيتون مزية déjà غير طيبت كملت كيما يقول لك. هاكم تشوفوا فيا déjà نشرب في الحليب. هنا شوفوا عشيت البصله الثوم الزيت، درت الزيت، درت جومبو، زرونديه قطعتها، بطاطا ترفستان درتها، حبيبه الطوماطيش هذيك، ونروح نقلي على نار قليله بشوية. اساس الماكلة البنينه هي التقليه مع الزعفران. هايا قال لي هنا ما كاش عندي الدجاج، ما نكذبش كان عندي غير الاخر poulet، هذوك الكويرات تاع الدجاج. هاي الزيتون غسلته 3 مرات. هاد التوابل اللي عندك، انا ديما فلفل كحل كمون قزبر وراس الحانوت، كي يكون عندي خطره الكركم ما نديرو. تي قلت لك تبعي التوابل تاعك. ها عندي ذو كريات الدجاج درتهم في المرقه، درت هذه القزبر ودرت الزيتون، وها هو الزوج شرالي الخبز، وهذاك وليد خالته ها واش جاب لي التشينه والتمر، يعطيه الصحة كما يقول لك وكثر خيره. ها يا هاني هنا درتهم في الطبسي هذا، قلت لكم هنا كنت زعما غير تاع نحط لهم ونروح نرقد، c'est bon خلاص ما قدرتش، صح ما قدرتش. ها هي وراه النتيجة النهائية. خيت ما تنساوش الاشتراك تفعيل الجرس فضلا وليس امرا.